وباقي المغاربة يد واحدة، وباقي يعني الناس تبارك الله عليهم. هانتوما كتشوفوا اللي عنده شي حاجة كيجيبها، اللي عنده هانتوما كتشوفوا. هانتوما كتشوفوا نعم. هلا. كما كتشوفوا اخوتي ماشي شي رايدايا هكاك. ها انا محمد باش اخويا. تقدم شي تعزية هاك بلا ما تبان. لا باقي عندنا ياك. الله يرحم والديك، الله يجازيكم بخير. الدراري ماشي من اجل الاجرة، لله في سبيل الله وما خدامين. هي الغلا. ورغم الغلاء ورغم امانديس ورغم كدا هادي، ولكن ها انت في النهاية يزول الراس ويعطيها. كيفاش عندهم فرنسا شكون اللي حرر برجيكا، شكون حررها؟ شوف حنا شوف حنا شوف غير الجزائر شحال كانوا كيديوهم بالكيلو من جدودنا تاع الاخر. كانوا الناس جدودنا كيمشيو بالكيلو وحررنا نص اوروبا. كما كتشوفوا اخوتي الدراري فرحانة وكتعبر على الفرحة ديالها، وكلشي فرحان الحمد لله، كلشي يعني. اخي العزيز هاك دير شي كلمة هدايا وعزي الناس اللي ماتت وطلب الشفاء للناس اللي مصابه. ايوا اللي مات الله يرحم كل واحد، الله يخلي الصحة لاي واحد، الله يكتب علينا خير ان شاء الله، الله يهدينا ويهدي اجمع الناس اللي ماتت، الله يرحمها، الله يدخل عليها الرحمة والمغفرة. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. الجيل ديالنا اخوتي، هانتوما كتشوفوا الجيل ديالنا. ايوا الله يرحم كل واحد. مكافح مناضل، تبارك الله عليك، الله ينورك، الله يحفظك، الله يعزك. دابا خوتي العزاز تبارك الله عليكم، واحد البنت ديالنا، واحد السيدة ديالنا حتى هي ملي كذا كتساعد كتعاون تبارك الله عليها. صورنا في الاول شقيناها عذبناها، ولكن ملي درناها جبرنا الكلام ديالها مشى يعني غير هكا وضايع، وما بغيناش يدي عليها. هذا اختي هاك نعاودوا مرة اخرى. قدم التعازي ديالك وقدم الفرادي ديالك. كنقدم التعازي حارة الناس اللي وقعت لهم هذه الافات هذه، وكنقول هذا الشيء كيبقى بيد الله ماشي بيدنا حنايا. والحمد لله واخا حنا في هذه الازمة هذه، المغاربة ديالنا دائما كيبينوا على بانهم شعب واحد يد واحدة، بان دائما حنا متضامنين مع بعضياتنا، وحتى واحد ما يقدر يبعدنا على بعضياتنا، ضلع واحد. وكنتمنى هيدا نبقاو ان شاء الله باذن الله. والناس ديال الشمال كيشني واحد الشهادة فيهم شنو تقدر تقول عليهم؟ الناس ديال الشمال ولا المغرب كامل صراحة كرماء، عملنا مجهود. كاين اي واحد صراحة ساهم في هذا الشيء هذا، في هذه الازمة هذه كلشي ساهم، يعني واخا الحاجة بسيطة ساهموا بها. يعني الصراحة هذه الحاجة راه صراحة عاوتاني حنا كنتواجدوا دابا في بني مكاده، عاوتاني الناس ديال بني مكاده كرماء، ما خلاو ما عطاو، واخا ساهموا بحاجة قليله، كاين اللي ساهم بحاجة قليله، كاين اللي ساهم بحاجة كبيرة. الحق كما قلت يد الله مع يد الجماعة، كنعزي الناس اللي وقعت لهم هذه الحادثة هذه ويعوضهم الله ان شاء الله، وكنشكروا هاد الناس هادو. حتى الدول العربية ولا ضروري لاي واحد ساهم في هذه المأساة هذه كنشكروه، خصوصا الطنجاوه ديالنا كنشكروهم يعني من القلب. الله يطول لنا في عمرهم والله يخلي المغرب ديما اختي. وواحد الكلمة الله يخليك تودع بها الناس ديالك. انا فرحانة بزاف، حيت شفت هاد الناس كيفاش كيتعاطفوا، كيساهموا، كيعاونوا بعضياتهم، وفي نفس الوقت واحد المأساة، في واحد الجرح عندنا في القلب ديالنا جميع المغاربة كاملين. كنعزيهم وكنقول لهم ربي يعوضهم بالخير ان شاء الله يا ربي. امين يا ربي. شكرا حتى انت، وسير الله يعطيك كل ما كتمنى. امين يا ربي، امين اخي. امين. الله يحفظك، الله يعزك. شكرا، الله يعزك، الله يحفظك. كما كتشوفوا اخوتي، شوف على انضمام، وشوف على ناس كرماء، قلب سخي. 16 17 مكتبه اللي خرجت من طنجه، خرجوا 8 من لهنايا، بعدك 7 والثامنه ها هي فينا هي كتعمر، وباقي الخير ما جي، وباقي الناس كتتضامن. ما شاء الله عليهم اخوتي، ما شاء الله.